السلام عليكم صافا جيسبر كو تكونوا بخير وتكونوا على خير وتكونوا راشقه عليكم ورمضانكم دايز مزيان. اليوم سي نوفيل فيديو. هذا الفيديو هادي غادي نهضر لكم على واحد لو سيت، سي ان سيت شينوا اللي شريت من عنده كيلكو برودوي و جي زي تيستي وبغيت نشاركهم معكم باش تاخذوا اون ايدي الناس اللي باغيين مازال يشريو من عند هذا لو سيت وما زعموش، اولا الناس اللي خايفين اولا وبغيت نوريكم نقول لكم حتى حاجه اخرى اللي هي مزيانه في هذا السيت. مي بون انا غادي نشرح لكم كل شيء بالتفاصيل وغادي تشوفوا لو برودوي اللي خديت و لي ايدي على لي بري و en même temps باش نعطيكم ايدي على لي بري لا كاليتي ديال لي برودوي لو ديلي دي ليفريزون. دونك خليكم معايا. الوغ اليوم هاد لو سيت اللي جيت نهضر لكم عليه سي ان سيت كي شينوا وبزاف الناس اللي كيتعاملوا معاه. الحقيقه انا في الاول ما كنتش زعما عليه، كنت كنقول سي ان سيت كي فيك، ان سيت اللي بوتيت كو في د لارناك. راه كنا عارفين بان لي غران سيت راهم باينين، لي غران سيت اللي كيتقدم لهم كل شيء راهم معروفين على رؤوس الاصابع بلا ما نحتاج نقولها. هاد لو سيت هذا اللي جيت نهضر لكم عليه ما كاينش بارتناريا، ما كاينش شي حاجه شي كونفونسيون اولا شي حاجه. انا هادو شريتهم مي بروبر مون بروبر ارجون. وعلاش شريتهم؟ حيت ديجا داك لي برودوي كنت باغاهم وما لقيتهمش هنايا. اللي كنسولو كيقول لي لا الفو تقدر تمشي عند نيكس باغ اكزومبل جو دي نيمبورط كوا زعما ان اكزومبل ديال اون مارك. ما كاينش عندنا هنا. مشيت لماروكو مول ما لقيتش، مشيت لي بارفومري ما لقيتش. دونك قلت علاش لا نجرب هاد لو سيت. هي حقيقه لي زاشا ديالي ها هما دونك هادو هما لي زاشا اللي درت من لو سيت شينوا. دونك لو سيت شينوا بلا ما ندير لكم اكثر من في السسبانس. دونك هاد لو سيت شينوا سميتو ويش. غيكون بزاف كيطلع لكم في لي بوب، كيطلع لكم كتشوفوه بزاف لي ريزو سوسيو، كيطلع لكم سبونسوريزي حيت لي سبونسوريزي. دونك يطلع لكم ما بين ستوري و ستوري اولا اون بوبليسيتي في فوتر باج انستغرام اولا فيسبوك. دونك سي ان زعما سي ان سيت اللي تلونسا مزيان. بارفوا كيديروا دي فونت فلاش، ولكن الحقيقه جربت هاد الفونت فلاش مي اش غنقول لكم هذاك الفونت فلاش قالوا لي سيتي انولي لو لوندومان. دابا هذا بحال باغ اكزومبل ان ارتيكل سي جو دي نيمبورط كوا باغ اكزومبل هادي باغ اكزومبل كان دايره 5 دولار ولا 6 دولار. تقدر تكون من هنا لغدا لا بروميير باغ اكزومبل مع 8 الصباح يديروها 1 دولار، من 8 ل 1 دولار اولا 5 سنتيم. دونك باغ اكزومبل كيكون عندهم واحد لو نومبر كي سبيسيال باغ اكزومبل 5 الاولين اللي شراو اولا 10 الاولين، ما عرفتش هما حقيقه لا اللي دايرين. دونك اللي خداو من 5 الاولين باغ اكزومبل غادي يربحوها ياخذوها ب 1 دولار. اولا كاينين دي زارتيكل كي سون كومبليتمون غراتوي، دي زارتيكل غراتوي كيداروا سور لو سيت. جو بونس هادشي كيديروه بور فيداليزي بلوس لو سيستم لو سميتو لو سيت ديالهم، pour encourager les gens يتقداو عندهم. دونك انا هادشي اللي فهمت. مي بوتيت كو كيف قلت لكم كاينين واحد لو نومبر دو بيرسون اللي شراوه في النهار باغ اكزومبل لا بروميير اور فاش تلونسات لا بروموسيون هما اللي كيبينيفيسيو بهذيك لا بروموسيون. حاجه اخرى باش زوينه هاد لو سيت سي كو انا جي اشتي واحد لارتيكل من عندهم وكون جي اشتي هذاك لارتيكل جاني بانه من بعد كان كونفيرمي شويه جاني كو اون روبتور دو ستوك اولا كيف قلت لكم كتشريه كتخلص ومن بعد ما كيلقاوش. دونك هذا كاينين دو زوبسيون. لوبسيون الاولى هي كتخليك ديري ان رومبورسمون اولا ماشي ان رومبورسمون اكزاكتومون كتغومبورسي ديريكتومون لعند لا بنك ديالك لو ريلفي داك لو غيب باش نتي دوزتي بيه لو بايمون كيردوا لك فيه الفلوس. اي لا دوزيام اوبسيون هي سميتو ان تيكي كيبقى عندك فالابل بوندون واحد لا دوري. هذاك لو تيكي كي فالابل كتعاودي تشري بيه ان اوتر ارتيكل بلا ما تخلصي من ديري ان فيرمون اولا تخلصي باغ كارت بانكير. دونك هاد لي دو تيكي هاد لي دو زوبسيون اللي قلت لكم مزيانين.
L'option الاولى remboursement و j'ai testé le remboursement ورجع لي فلوسي dans 10 jours بحال هكاك 10 jours رجع لي فلوسي. هي حقيقه فاش كيرجع لك فلوسك كيتحي ديك الكوميسيون بانكير دونك ولي بري كيكونوا طايحين. باغ اكزومبل هذاك لارتيكل اللي شريتو ب 6 دولار دونك 6 دولار هو 60 درهم مغربيه. دونك 60 درهم مغربيه راه خداو لي منها واحد 9 دراهم هذا مي بون سي لا بانك هاداكشي بوحدها. دونك وثانيه سي لو تيكي هو اللي كيبقى لك لو مونطون اكزاكت هو باش تو بو اشتي به سكو تو فوالا. دونك ندوزو على بركه الله لي زارتيكل اللي خدينا. الوغ نبداو ب تو سكي ليبستيك اولا تو سكي غلوس. دونك جي اشتي هاد لي دو كولور. دون تو لي كا غادي نخلي لكم تصويره ديال لي زارتيكل هنايا في هاد البلاصه دونك نتوما فين غادي تشوفوهم دو بلو بري. دونك هادو هنا اش كاتبين دونك هنايا اش كاتبين سي لا ميم شوز لا ميم ايكريتور كاتبين مات ليب غلوس واتر بروف لونغ لاستينغ. ça veut dire que il est compatible للماء مات ماشي بريون و كيبقى بزاف في لابوش و سي فري جو لي تيستي ما نقولش لكم صدقوا لي زوينين. هذا كنت في الاول فاش شفتو قلت لا غيجيني شويه مات غادي ما يعطينيش بون مين يعطيني موفيز مين يعطيني نولي وجهي بال ولكن جا زوين. هذا خاصكم بلوس تلعبوا على ان ماكياج كي ان بو بوردو ان بو لي فونسي ديال لو روز باش الا درتو هذا يعطي جماليه كيف ما كنقولوا. دونك نتيستيو لكم في يديا دونك فوالا كيجي بحال ان روز كلير روز باربي سي ان روز باربي دونك نتمنىكم كيبان لكم. دونك كيجي بحال ان روز باربي. دونك هو هذا هو لو باكاجين وهذه هي لا ريفيرونس. باغ كونطخ يا با دو ريفيرونس باردون كتشوفوا لا كولور وصافي. هذا هو اللي ناقص في هذا لو سيت شينوا سي كو يا با دو ريفيرونس باش واحد الا بغى يشريه متقدرش تمشي ديريكتومون وتختاري لا كولور اللي بانت لك هنا واللي بوتيت تكون عجباتك. فوالا دونك اون تيست لو دوزيام حتى هو لا ميم شوز سي مات ليب غلوس واتر بروف لونغ لاستينغ حتى هو سي لا ميم شوز. دونك هذا كيحمق انا حمقني علاش في الاول جي كري كو سيتي ان روج ولكن كون جو لي تيستي سي ان روج اورانج. هاد روج اورانج كيجي واعر اكثريه في الصيف كيجي واو فريمون كيجي واو. انا جاني سي ان روج اورانجي شويه سي با ان روج باغ كونطخ هنا لا بو بوتيت كو كيبانو في شكل مي نورمالمون كيجي انا جاني كيجي روج اورانج وكيجي غزال فريمون كيجي غزال. دونك فوالا جي تيستي هاد لي دو برودوي معكم كيف ما شفتوا سي ان روز كلير اي ان روج اورانج كيجيو زوينين والحقيقه درتهم نهار كامل جربتهم كليت بيهم شربت بيهم خرجت بيهم زعما فريمون صدقوا زوينين فريمون صدقوا زوينين و حقيقه يستاهلوا جو بونس بجوجهم خديتهم ب 30 درهم الا ما خفت نكذب جوج خديتهم ب 30 درهم دونك تقريبا 15 درهم الواحد. فوالا دونك هما سي هاد لي دو. دونك ندوزو لا دوزيام ايتاب. الحاجه الخايبه اللي ما عجبتنيش واللي ما غنصحكمش بها غنخليها هي لافان. ديما نبداو بالحاجات الزوينين. هانتوما غير باش نوريكم بغيت نمسح هذا ما بغيتش يتمسح ليا فريمون كيف ما كنقول لكم كيلصقوا ماشي كيلصقوا فريمون يدوز لك النهار ترونكيل. الوغ بور لا دوزيام دي شوز هي هما هادو. شكون اللي عرف شنو هما هادو؟ الوغ هادو نورمالمون سي دي ايلاينر مي دي ايلاينر افيك غليتر. نورمالمون هنايا كيف ما شفتوا هي 6 كولور
الا قلت لكم هاد 6 كولور خديتهم تما بقى لها ب 30 درهم. سيتي 29، سيتي 2 دولار نورمالمون 30 درهم. فوالا خديتهم ب 30 درهم بحال هكاك سي جو مابيل بيان. انا دون تو لي كا جو في شيرشي الا لقيت لكم لو بري وداكشي غنحط لكم تو لي ديتاي، حيت ويش كيبقى اشاك فوا كيتاليمونطا اشاك فوا كيديروا دوطخ برودوي كل نهار كاين الجديد عندهم. دونك ما عرفتش واش يقدروا يكونوا باقيين ولا لا، مي بون انا هادو شنقول لكم جو لي تيستي. حاجه وحده اللي نصحكم بهم سيكو فاش ديروهم خليهم ينشفوا شويه. باغ اكزومبل الا درتوهم فوق لا بوبيير، كتعرفوا فوق لا بوبيير كتسنى كاينه ديك الثنيه، دونك هذيك الثنيه الواحد يبقى باغ اكزومبل درتهم نخلي عيني مسدودين لو طو ينشفوا واحد شويه عاد تقدروا ديروهم. دونك فوالا دونك هنايا كيجيكم 6 كولور. الوغ بور دوري ارجونتي ماشي هذا سي ان بو موف. دونك دوري ارجونتي هادو هما اللي كيتمشاو فريمون بزاف العراسات باغ اكزومبل لي سواري شي انيفرسير شي حاجه، هادو هما اللي كيتمشاو بزاف. انا جو في لي تيستي ليكم. شي كيجي بحال ايلاينر اكزاكتومون بحال لو ستيل ديال ايلاينر و سي تري بيغمونتي فريمون. عرفتي في لي فوتو كيبان واعر فريمون كيبان واعر عاطي وبزاف فريمون عاطي وبزاف. سمحوا لي على يديا عندي واحد الجريحه ديال واحد لو شا. دونك كيف ما شفتوا هذا هو لارجونتي شي كيف جا عاطي فريمون عاطي. دونك ندوزو لو دوزيام تيست. هذا ما فيهم لا سميه لا باكاج لا اتيكيت لا حتى حاجه فريمون ما فيهم حتى حاجه. دونك هادو خديتهم هكاك. دونك نجربوا لو دوري. انا غنديرهم شويه غلاض نورمالمون كيجيو هما شويه رقاق، الا كنتو غديروهم في البوبيير كيجيو شويه رقاق. دونك هذا سي دوري. هادي فريمون سي بيغمونتي. دابا بوتيت في الكاميرا ما يبانش لكم مزيان مي جو فوز اسور كي لي تري بيغمونتي. دونك ندوزو عرفتي الروج لو روج شحال واعر فريمون واعر بزاف عاطي مزيان وكيبان فريمون كيبان. باغ اكزومبل عندك شي تكشيطه في الحمار يا نعم لاله وشي قميص تا هو اولا فيه غير شي توش روج باردون ديري ان ماكياج فريمون خفيف وديريه كيجي غزال فريمون كيجي غزال. كيجي فريمون عاطي ديك مع دايرين فيه داك لو روج. فوالا دونك ندوزو دابا لو فيغ باش نديرو رايه المغرب نديرو الخضر والاحمر. دونك الخضر حتى هو بحال هكا. عرفتي باش كديروا غير شي خط رقيق فوق الايلاينر نوار كيجي غزال فريمون كيجي غزال. فوالا دونك ها الخضر لو فيغ. ندوزو دابا لا فامي روز سان روز اي موف. فريمون ils sont très pigmentés فريمون هادو ما ندمتش عليهم. دونك فوالا هذا هو الغوز. دونك هذا سي ان دابا هو كيبان بحال ارجونتي الا جيتي تشوف رابيدمون، ولكن الا شفتو راه فيه واحد اون نيونس ديال الموف اون بوتيت نيونس ديال الموف سي هي اللي كدير لا ديفيرونس. لكن الحقيقه اون فا با بزاف حتى داك ما جربتو. يلا جربتو معاكم دابا صافا شويه فريمون شويه
شويه on voit la différence شويه كمان هو بلوس صامبر على لارجونتي هانتوما تشوفوا دابا شو هذا il est un peu sombre على لارجونتي دونك فوالا هادو هما لي كولور اللي جاوني في سميتو دونك كيف ما شفتوا هادو هما لي كولور اللي جاوني في هاد لي زايلاينر ديال العينين دونك 6 كولور par la suite الصندوق العجيب الوغ حتى هادو ما ندمتش عليهم هادو باغ كونط فاش كتبغي ديريهم في البارابوبيير كتبغي اون بروميير طون هذا ناري هذا شحال حمقني هذا شحال واعر فريمون هذا واعر عندك هذا او البلو عندي واحد الكشيطه فيها البلو فريمون هادو انا حمقوني باغ كونطخ عندك لو فير اورانج اي جون تقدري تدخليهم الا عندك شي تكشيطه اولا شي قميص اولا شي سواري اولا شي سواري ديغيزي فيها لي كولور فهمتوا هذا يجي فيهم هاد لي 3 كولور مي انا لي كولور اللي نكدوش عليكم مون كود كور هما هاد لي 3 كولور هادو واعرين فريمون واعرين دونك هادو كي قلت لكم سي دي بتي بو ما كبارش بزاف راه صغيورين فريمون هانتوما شفتوا صغيورين ما كبارش بزاف مي حنا معاهم وقادين حاجه زعما درتي غير يديروا لك با مال دو فو دونك شوفوا لي الزرق كيف داير شوفوا لي الزرق واو وهذا حتى هو سي ان برونز كي داير ما شاء الله شوف ريغارد كيحمق فريمون كيحمق اما الارجونتي راه بازيك مي انا هاد اللوينات جوج rien à dire ناخدو باغ اكزومبل حيت هو سي بحال اون بودر وكتلصق انايا غادي ننصحكم باغ اكزومبل هذا ديروا اونتي سيرن فوق لا بوبيير باش يشد لكم مزيان هو كيشد ماشي ما كيشدش ولكن باش يشد لكم مزيان باش ما تخافوش يطيح ولا regardez-moi cette merveille vraiment c'est une merveille pour moi هاد لا كولور كتحمق باغ اكزومبل ديروها وديروا شي عرس ولا شي فرح ديروها فيه كيجي كيحمق دونك دابا نجربوا لو بلو حداه واو مانيفيك regardez-moi cette merveille انا حمقني انا هاد لي دو كولور زعما واعرين فريمون واعرين انا اليوم هاد المره فاش خديت بزاف الكليتر حيت فريمون كنت مشهيه الكليتر حتى ما تصوروش كنت فريمون مشهياه داكشي جي بري كو لو كليتر دونك فوالا هادو هما لي دو كولور اللي قلت لكم لو كود كور ديالي هما هادو حتى راه عمرت هادي ماشي مشكل دونك هادو هما لي كود كور ديالي في هاد لو سيت ديال سي كليتر دونك هادو حمقوني دونك لارجونتي جو بونس حتى هو عادي زعما ماشي ولا و كون جو توش فاش كديروا لو توشي رطب ماشي دوك لو توشي القاصح الحرش حيت كاينين دي كليتر اللي قاصحين حرشين فاش كديرهم كتقصحي علاش حيت افارا بوبيير سي اون بو كي تري فراجيل دونك الواحد يحدا يدير معاها هذا دونك هادو فريمون دونك سمحوا لي تقطعات لي لا كاميرا طفات لي لا كاميرا دونك هنايا عاود رجعت لكم بقات لا كاميرا بقات في هاد لي 3 كو جي تيستي دونك جي تيستي لي 3 زوطر هما هادو لو تريو الاخر ديال لي فاكونس كيف قلت لكم ديال واحد يخرج اون فاكونس ديال لا بلاج ديال من مورا فهمتوا شي ايفينمون شي حاجه زوينه فهمتوا هادو سي دي كولور كي سون دي كولور فيف وهاد لي كولور كي طلعوا المورال كيخلاوهم وهادو سي بلوس ايفينمون هادو انا جو بريفير بلوس ايفينمون كيف قلت لكم لي كود كور ديالي هما هادو دونك فوالا هما لو تيست ديالهم كاملين ها لو بلو لو برونز لو جون لو سومون اي لو فير غنحاول نقابلها مع الشمس باش يبان لكم
شويه كومونسي وتشوفوا حتى لو ريست ديالهم. دونك فوالا. وكيف قلت لكم لو توشي ديالهم مرطيطب ماشي لو توشي اللي قاصح، حيت كاينين دي غليتور اللي قاصحين فريمون وكيضروا، ماشي كيضروا كيف ما قلت لكم. الوغ دابا لو تو سكي فلوب سي هاد لو فيرني ا اونغل اللي خديت. دونك كيف ما شفتوا لو باني خوا، دونك هاد لو فيرني ا اونغل كنت خديتو زعما سي ان نوفو موديل، سي ان نوفو ستيل بور شانجي ان بو من البازيك، من لي كولور، من هذا كاتبين عليه تمبيراتور تمبيراتور تشينج. كاتبين هنايا يو في اند ليد جيل بوليش 8 مليلتر، وكاتبين هنايا واير راينف en anglais. La référence هذه دايرين لا ريفيرونس 52 16 هي هذه، مي جو فو لا ديكونساي. هذا سي فلوب. نورمالمون كتديروا في لو فيرني ومع لا تمبيراتور سا شانج، كيولي من الكلير غادي الفونسي. باغ اكزومبل هاد كتولي تقريبا بحال هاد دي كولور، سي ان روز كلير، ان بوردو اي ان موف فونسي. دونك ما نعاودش لكم ريحته حالتها، لا تيكستور حالتها فريمون سي اون تيكستور كي بحال زيتي، بحال كحل. غادي نتيستي لكم في الطفري باش تشوفوا كومون سي. والريحه تي فريمون ريحه ديال الكولا ولا ريحه ديال لاكول، ماشي الكولا ماشي لاكول، نقدر نقول لاكول مي الكولا ديال فريمون ديك الكولا ديال اللي ريحتها مجهده، واش ريحه البترول ولا ريحه البلاستيك جو نسي با. واحد الريحه فريمون ديغولاس، ولا كولور اوسي الي ديغولاس. هذا جو فو لو ديكونساي البنات اللي يكونوا دايرين في بالهم يشريوه ما تشريوش. وانا اللي راني قلتو زعما راني وصلت لكم مون اكسبيريونس باش ما تصيدوش. دونك انا غادي نجرب لكم هنايا لو تيست، غندير ان بتي تيست. فريمون لا كولور elle donne pas envie mais bon vraiment la couleur la couleur je sais pas à quoi ça va vous faire penser mais bon هذه هي la couleur. حالتها انا بعدا ما عجبتنيش. هذه كولور دابا هذه فين هي شونجمون طمبيراتور، فين هي كثرت جربت نكثر ريكوش ما كيعطيش داك لو نوار باش يبدل. مي حالتها انا جو لا ديكونساي ما تشريوهاش، غتضيعوا فيها غير فلوسكم. اي فوالا. دونك هادو هما لي زاشا اللي درت بور هاد لو سيت شينوا كي ويش. دونك هاد لي زاشا هادو درتهم وبغيت نبارطاجي معكم مون اكسبيريونس سي فوز ايت انتريسي. فوالا. دونك هادو هما اللي خديت كاملين. دونك كيف ما قلت لكم لو رومبورسمون كيدار، جي بيان ريسو مون رومبورسمون. لي زاشا ديالي كيداروا. لو ديلي ليفريزون هو ان موا. انا وصلني هادشي في ان موا وصلوني. دونك هادشي اللي كاين. دونك نتمنى لا فيديو ديالي تكون عجباتكم. كيف قلت لكم هادو كلهم توب الا هذا اللي فلوب ما ننصحكمش به. دونك جيسبر كو فو مونكوراجي زعما vous allez m'encourager بفو جيم، حيت لي جيم ديالكم هما اللي كيخليوني نزيد لقدام ونزيد ندير لكم دي نوفيل فيديو. وما تنساوش تابوناو اللي مازال مابونينش، اما اللي ابونين راكم عائله وحده، واللي غيتابوناو مرحبا بكم في عائلتي. وهادشي اللي كاين. دونك نتمنى تكون لا فيديو عجباتكم. رمضان مبارك سعيد بالصحه والسلامه، وخليكم في الدار خليكم في الدار باش ان شاء الله نرجعوا لحريتنا قريبا عاجلا. حيت الواحد الا خرج يقدر يجيب معاه المرض هو ما سيقش خبار، ويعادي عائلته وحبابه اللي قرابين منه. دونك خليكم في الدار، الله يعطيكم الستر باش هادشي يزول ان شاء الله ونرجعوا لحياتنا الطبيعيه. دونك نتمنى لا فيديو ديالي تكون عجباتكم. تهلاو ليا فراسكم بزاف عاد. ا تري بيانتو. السلام عليكم.